غادي نعاود نعيط لك سوسن. Oui، قلتي لي عندك داكشي عميقة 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 سيدي. عميقه، واخا، دابا تعيط لك عتيقه ان شاء الله. انا غادي نعاود نعيط لك. السلام. وعليكم السلام. جيتي على ود le poste؟ اه. جيتي على ود الخدمه؟ الصراحة انا ديما كنقلب على الخدمه. عاودي لي على راسك. من ورا القراية مباشرة خدمت، ومن تما وانا خدامه حتى حبست الخدمه. واخا، شنو مستواك الدراسي؟ كتعرفي تقراي؟ كتعرفي تكتبي؟ اه، قاريه، عندي واحد زعما عندي واحد شوية ديال القرايه. صافي، مزيانه، حيت القراية ماشي شي حاجة اللي مهمه. بصح كاين اللي كيعرف يدير وكاين اللي ما كيعرفش يدير، التجارب هما كلشي. كنت عندك تجارب؟ اه، عندي بزاف ديال التجارب. داك الشيء اللي بغينا حتى حنا الخدمة ديالنا راه فيها السفر بزاف، كنسافروا، كنجولوا، ما عندكش مشكل؟ لا تقولي لي بابا ما خلانيش، ماما ما خلاتنيش، ما جبتش بيجامه. لا لا، بالعكس، ما عنديش مشكل من هذه الناحيه. كاع الخدامين اللي خدمتهم déjà كلهم فيهم السفر. ان شاء الله غادي يولي حتى الخضر ان شاء الله. باذن الله غادي نبداو ب un salaire ديال 7000 درهم، مزيانه؟ يعني غادي نخدم بالنهار وبالليل؟ Exact.